مقطع قصير لفيديو تعليمي، بعد ذلك نبدأ ندخل في الدرس. بركز لأن بتكون مبنية الأسئلة مبنية كلها على الفيديو اللي راح تشاهده. تتم التبادلات الغازية عند الإنسان كما عند العديد من الحيوانات ذات التنفس الهوائي بفضل الرئتين. فخلال عملية الشهيق يدخل الهواء الغني بالأكسجين إلى الرئتين عبر المسالك التنفسية، ثم يمر عن طريق تجويف الفم أو الحفر الأنفية لينزل بعد ذلك إلى القصبة والشعب الهوائية. يملأ الهواء بعد ذلك القصبات التي تنتهي بملايين الحويصلات الرئوية، كل واحدة منها محاطة بشبكة من الأوعية الدموية الدقيقة جدا تسمى الأوعية الدموية الشعرية. وتكون هذه الحويصلات مساحة كبيرة جدا للتبادلات بين الدم والهواء القادم من الخارج. نشير أنه إذا ما تم نشر جميع حويصلات رئتي شخص بالغ فقد تغطي مساحة تزيد عن 100 متر مربع. يصل أكسجين الهواء إلى الدم عن طريق الجدران الرقيقة جدا للحويصلات لتنقله بعد ذلك الدورة الدموية إلى الأعضاء، وهناك يتم استعماله. بالمقابل تنتج هذه الأعضاء ثنائي أكسيد الكربون الذي يعتبر من النفايات التي يجب التخلص منها، ويتم نقل ثنائي أكسيد الكربون إلى الحويصلات الرئوية عن طريق الدورة الدموية، ويمر بعدها في هواء الرئتين الذي يتم طرده نحو الخارج خلال عملية الزفير. هذا المقطع يا شباب اللي شاهدناه مع بعض يتكلم عن شو؟ عن أي موضوع يتكلم؟ نعم عبد الرحمن؟ التنفس في الجسم كيفية حدوثه. أحسن عبد الرحمن بارك الله فيك. حد معاه سكت تابع قبل؟ تبع لي يا أحمد. حد معاه؟ شو استفدت أنت من خلال الفيديو يا إسحاق؟ تبادل الغازات. أحسن، تبادل الغازات بين الحويصلات الهوائية والخلايا. أحسن، ممتاز هذا. شو بعد؟ خالد؟ تنقية الهواء. تنقية الهواء. وين أنت معك تنقية الهواء؟ ننتظر 20 واحد يتكلم عليه. أحسنت بارك الله فيك خالد. ياس عندك معلومة؟ ما عندك أي معلومة أبدا النهاية. من خلال الدرس الحين اللي نعرض أمامكم يا شباب اللي هي عملية تبادل الغازات ما بين الحويصلات الهوائية والخلايا. أعتقد هذا الموضوع مر عليكم في الصفوف الدنيا وكثير أعتقد تعرضتوا إلى تركيب الجهاز التنفسي. خلونا نرجع أول حاجة إلى تركيب الجهاز التنفسي. ما هو تركيب الجهاز التنفسي؟ راشد؟ الأنف. أحسنت، عبارة عن أنف. ممكن تشرح عليه راشد فقط إيش؟ الأنف من خلال عبارة عن قنوات موجودة بالأنف يتم عملية دخول الهواء. بعد ذلك راشد؟ بعدين يمر على القصبة الهوائية. أحسنت، وبعد ذلك؟ للشعب الرئوية. أحسنت، تتفرع القصبة الهوائية إلى يمين ويسار اللي عبارة عن رئتين. أحسنت راشد بارك الله فيك. كثير منا يفتكر بأن الرئة عبارة عن بالون مفتوح بالكامل. هذه الفكرة موجودة معانا. لكن في الأصل من خلال المقطع اللي مر عليكم استنتجنا بأن الرئتين تحتوي على حويصلات هوائية. هل هي عبارة عن حويصلة واحدة أو ثنتين إسحاق؟ واحدة ولا ثنتين؟ كثير من الحويصلات. تقريبا. أحسنت إسحاق. تقريبا يحتوي الرئتين على 300 حويصلة هوائية. هذه الحويصلات يا شباب تشبه لعبارة عن حبات العنب. تشبه حبات ايش؟ العنب. تصل عليه تقريبا إلى 300 حويصلة هوائية. لو قمنا بعملية حساب مساحة هذه الحويصلات الهوائية راح نوصل لرقم يظهر للجميع له عبارة عن 70 متر مربع. يعني تقريبا وصلنا إلى مساحة ملعب تنس. لذلك نسبة الأكسجين اللي يدخل الرئة نسبة بسيطة ولا عالية؟ عالية. الشيء الثاني اللي يميز الحويصلات بأن جدار الحويصلة هل بيكون سميك ولا رقيق؟ شو رأيكم انتم؟ ارفع ايدك. أحمد رقيق ولا سميك يا بابا؟ رقيق. لماذا؟ ليش قلت رقيق؟ ليش مصرين على حاجة رقيق؟ ليش ما أصريت على سميك؟ يلا شعب. لو كان سميك ما بتدخل.
ما بنتفق الرياح. معلومة خليها معانا، نشوف المعلومات الثانية لحد ما نوصل معلومة صحيحة. لو كان سميك الغازات ما بتدخل الى الشعيرات. أحسن، لن يحدث عملية انتشار الغازات. الرئة أصلا شو وظيفتها؟ عملية دخول الأكسجين وتوصيل الأكسجين إلى وين؟ إلى الدم، إلى الخلايا عن طريق الدم. لذلك هي لازم تكون الحويصلات غشاها أو جدارها رقيق جدا عشان تقدر توصل الأكسجين إلى الدم، ونفس الحاجة تأخذ ثاني أكسيد الكربون من الدم إلى الحويصلات بعد ذلك إلى الخارج. أحسنتم، سريع. نلاحظ من خلال يا شباب المقطع الآخر. الهواء في القصبة والشعب يمتلي في الحويصلات الهوائية. تظهر الحويصلات على شكل مجموعات صغيرة توجد أوعية موت. لاحظ عملية انتفاخ الحويصلات بعد ذلك ايش؟ عندك انضباطات وعندك ايش؟ تمددات. بتلاحظ اللي امامك الحين بان الحويصلات اثناء دخول الاكسجين تبدا بعمليه التمدد، وبعد ذلك تبدا ايش؟ بعمليه الانكماش. شو اللي يصير؟ راح نتكلم عليه بعد شوي. الشيء الثاني شو تلاحظ انت على الحويصلات؟ محاطه شو؟ استنتج بروحك. شو محاطه؟ ايوه ياس. شعيرات دمويه. سميك ولا رقيقه؟ رقيقه. سريع. ليش رقيقه محمد يوسف؟ احسنت، عشان تسمح بعمليه التبادل الغازي. الشيء الثاني كميه هذه الشعيرات جبر. تبلغ 30 مليون. لا، كميه الاوعيه الدمويه الحين. الشعيرات الدمويه الموجوده في الحويصلات اعدادها تكون قليله كثيره، يعني عليها كثيره. ليش؟ عين. تبادل الغازات. عشان تبادل الغازات يخلق غاز الاكسجين بيخرج ثاني الكربون. حلو. ليش زين؟ ليش عليه؟ يعني لو هذا العمليه اللي تتكلم عنها يكون معاه دم واحد. احسنت، عشان تنقل اكبر كميه من الاكسجين، توفر كميه الاكسجين حال جسم بصوره مستعجله. انت وضعك ما بيكون دائما في وضع راحه، انت بعض الاحيان تقوم بايش؟ نشاط. قبل شوي عدنان جاينا من الملعب عرقان، اليوم فايز ولا خسران عدنان؟ فايز الحمد لله. لذلك عدنان بذل مجهود كبير من خلال العباره بتوفير كميه كبيره للخلايا عشان الخلايا تقوم باداء وظائفها. وهي صغيرة جدا حول كل صرف. الحويصلات تمتص الأكسجين من الهواء المستنشق وتنقله إلى الدم. الدم ينقل الأكسجين عبر الجسم، والحويصلات تعيد امتصاص ثاني أكسيد الكربون وكأنها تطرح الدخان من الدم مرة أخرى. هنا نقوم بالزفير الجديد. الدم يعطي غازات الكربون إلى الحويصلات، الحويصلات تقدر على التراجع. واضح الفكرة؟ هذه هي عبارة عن الحويصلات الهوائية. أيوه. عندك الشعيرات الدموية وهذا مدار الحويصلة، وعندك هذا المدار الشعيرة الدموية. الغازات تدخل ثاني أكسيد الكربون ينتقل من هذه الخلايا. نعم. ينتقل عبر الغشاء إلى أيوه. الوعاء الدموي. ممتاز. من ثم ينتقل إلى الحويصلة وإلى خارج الجسم. أحسن. والأكسجين؟ الجسم يدخل عن طريق يعني الرئتين يصل إلى الحويصلات، ثم يدخل عبر الغشاء إلى الوعاء الدموي. نعم. وينتقل إلى خلايا الجسم أو النسيج. أحسنت، بارك الله فيك راشد، جزاك الله خير. كلام جميل. من خلال عبارة عن 3 أجزاء جماعة برسمة واحدة، اللي عبارة عن الحويصلات الهوائية وخلايا الحويصلة، ومعانا اللي عبارة عن النسيج. يتكلم بأن الأكسجين يخرج من الخلايا الجسم عن طريق الوعاء الدموي، الوعاء الدموي يوصل ثاني أكسيد الكربون إلى من؟ الحويصلات الهوائية، بعد ذلك يخرج إلى الخارج. من خلال العملية، شو اسم العملية هذه؟ شهيق ولا زفير؟ نسيتوها؟ شو هي الشهيق؟ تنفس. عطوا العملية. كيف شهيق؟ الدكتور عطي شهيق تعطي زفير. كيف شهيق؟ استرجع معلوماتكم. كيف؟ مثلوها هذه. هذا عبارة عن شهيق. الزفير العملية ايش؟ إخراج الهواء. نفس الحاجة عملية دخول الأكسجين عن طريق الهواء الخارجي عن طريق الأنف، القصبة، الرئة إلى الحويصلات الهوائية. بعد ذلك الحويصلات تعطي الأكسجين إلى الوعاء الدموي، الوعاء الدموي يا شباب ينقل الأكسجين إلى خلايا الجسم. أعتقد هذا الموضوع أصبح عندكم معروف. نتكلم عن جزء ما يسمى بضغط الغازات.
أو ما هو ضغط الغازات؟ عن النسبة الموجودة في التربة نسبتها. النسب أعتقد معروفة من خلال عبارة عن نيتروجين نسبته كم؟ 79 وعندنا الأكسجين كم؟ 21. معنا يا شباب ضغط الغازات هو عبارة عن الشغل المبذول من غاز. ضغط غاز يكون معاه حاجة يعني قوة مبذولة يبذلها هذا الغاز من أجل عملية المرور. يعني معنا احنا لما يدخل الأكسجين داخل الحويصلة، ضغط الأكسجين في الحويصلة يكون عالي ولا بسيط؟ عالي. راح يمارس شو؟ ضغط عالي، يعني قوة مبذولة، صحيح؟ هذه القوة المبذولة بعد ذلك يبدأ بعملية نقل الأكسجين من الحويصلة لوين؟ الوعاء الدموي. هي هذه عبارة عن ضغط الغازات، لأنها عبارة عن ضغط يمارسه أحد الغازات، وعبارة عن قوة مبذولة يعملها هذا الغاز ويضغط بشدة عشان يمر إلى الجهة الأخرى. ضغط الغازات يا شباب، لما نريد احنا نعرف ضغط الغازات لازم احنا نعرف ضغط الهواء. ضغط الهواء يرمز له بالرمز ب يعني معناته عبارة عن ضغط ايش؟ الهواء. من شو يتكون ضغط الهواء؟ من كم ضغط؟ يبدهم اسحاق يا رحمه. عندنا عبارة عن ضغط من؟ النيتروجين شو بعد؟ وضغط غاز الاكسجين وبعد ثاني اكسيد الكربون نسب ايش؟ ضئيله. معنا في الكتاب ضايف عباره عن ضغط بخار الماء. اذا عباره عن ما يسمى بضغط الغازات يا شباب دائما هو عباره عن مجموع ضغوط من الغازات الموجوده معنا وين؟ والموجوده في الهواء. هذه الغازات الموجودة معانا في الهواء لما تجمعها كلهن يعطيك في النهاية عبارة عن ضغط الهواء. فالقوة الذي يبذلها أي غاز منهم تسمى بضغط الغاز نفسه. يعني لما يقول لك تقوم بغاز الأكسجين بعملية ضغط أو ضغط بشيء الأكسجين وعبارة عن القوة المبذولة من غاز الأكسجين. فدائما يا شباب بأن أثناء عملية حساب ضغط الهواء نقوم بعملية حساب ضغوط الغازات الأخرى اللي عبارة عن النيتروجين والأكسجين. بخار الماء في بعض الأحيان ما نحسبه لأنه نسبة ايش؟ ضئيلة. ثاني أكسيد الكربون نسبة ضئيلة. لذلك يا شباب اللي يهمنا دائما نقوم بعملية حساب النيتروجين والأكسجين. امسك الحويصلة. الحويصلة وين؟ ضغط الأكسجين كم؟ 100. هذا شو هي؟ الشعيرات الدموية. يعني معناتها هذه الشعيرات المحيطة بمن؟ بالحويصلة. ضغط الأكسجين كم؟ 40. وضغط ثاني أكسيد الكربون داخل الحويصلة هو عبارة عن كم؟ 40. فلاحظ الحين تركيز الأكسجين هنا كم؟ 100. ينتقل من التركيز العالي للتركيز المنخفض. ثاني أكسيد الكربون واللي يكون تركيز عالي في الدم الغير المؤكسد ينتقل من الدم الغير مؤكسد أو شعيرات إلى وين؟ إلى الحويصلات. بعد ذلك الحويصلات تبدأ بعملية خروجه. من خلال الرسمة هو أهمل ثاني أكسيد الكربون ولكن في الشرح كاتب لك إياها. لذلك لا تخلط بأن الدم الغير مؤكسد كمية أو ضغط الأكسجين فيه 40 وضغط ثاني أكسيد الكربون كم؟ 46. أيهما أعلى؟ ثاني أكسيد الكربون. لما التحى الحويصلة تحتوي على ضغط أكسجين كم؟ 100 وضغط ثاني أكسيد الكربون كم؟ 40. يحدث تبادل من الضغط الأعلى إلى الضغط إيش؟ الأقل. من 46 يرحل ثاني أكسيد الكربون من الأوعية الدموية إلى الحويصلة. ونفس الحاجة الحويصلة تعمل على إعطاء غاز الأكسجين إلى من؟ إلى الدم. يتحول لك الدم من غير مؤكسد إلى دم مؤكسد. تقديمنا رائعة وأيضا شكر موصول لكم على مشاركتكم أثناء الشرح. طبعا ما في وقت للمناقشة ولكن طبعا نهنئكم أولا بنتيجة الفصل الدراسي الأول. وأنا طبعا طلعت على النتيجة وكنت أتمنى لو حد منكم حصل على نسبة أو مستوى 1000 تقريبا متركز النسب بين الباء والجيم. ولا تنسوا انكم انتم داخلين المسابقه من اوائل الطلبه.